احنا قناة الرشيد، برنامجنا اسمه غلطه شاطر 100. على الراس وعلى العين. يخليك الله، راح اسالك وتجاوبيني، لا تقولين ايه ولا و yes و no كله. لا، لا، ونعم. صعب. واكيد وطبعا. اي صعب. ولا تهزي راسك ولا تحركين ايدك. لا، لا. تاخذين 100,000 وانت قاعدة. ان شاء الله. الله يخليك، هذا ابنك؟ اي، هذا ابن ابني. الله يحفظه ان شاء الله. هسه راح ابلش انا وياك، لا تقولين ايه ولا و yes و no كله ونعم واكيد وطبعا، ولا تهزي راسك ولا تحركين ايدك اي. ولا تسوين زين. اي. شو اسمك؟ اني ايه. ام اوس. اسمك ام اوس؟ اي. ليش تقولين؟ قلنا لك لا تقولين ايه. لا، يا ما اقول. هسه راح نعيدها، شو اسمك؟ اني ايه. زينب. اسمك زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ لا تقولين ايه. ما اقول إيه. يلا. يلا. شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ قلنا لك لا تقولين ايه. ما اقول إيه. يلا، ما تقولي. شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ قلنا لك ما لا اقول تقولين إيه. ايه. ما اقول إيه. لا تقولين ايه. لا، ما اقول إيه. هسه راح نعيد لك اياها. اي. شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ ليش تقولين ايه؟ قلنا لك لا تقولين ايه. ما ادري، العفو، ما ادري. هسه راح نعيد لك اياها. هاي ايش كم مرة عيدها؟ شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ ليش قلنا لك لا تقولين ايه. يا ما ادري، العفو. راح نعيد لك اياها. يلا. شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ قلنا لك لا شنو تقولين ايه. السالفة يا ابو حواد؟ رحمه لوالديك، مو ما خبرتني خبرتني. ايه، لا تقولينها. ما ادري، ما ادري. هسه راح نعيد لك اياها. إيه. اسمك شنو؟ زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ مو قلت لك لا تقولين ايه. ها؟ ما اعرف، اول مرة. هذا ابنك؟ اي، ابن ابني. هذا ابن ابنك، هسه راح اعيد لك اياها مرة ثانية، شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ خبلتيني، لا تقولين ايه. الشاب. اريد اعطيك ال 100,000. رحم الله على امك. شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ اريد اعطيك ال 100,000. رحمة الله على والديك. okay، هسه راح نعيدها، لا تقولين ايه. لا. الايه شيليها وذبيها هناك. هناك. زين؟ اي. شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ اي. على البطيء الايه. ما اعرف، يرحم والديك. راح اعيد لك اياها هسه، اريد اعطيك ال 100,000، شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ لا تقولين ايه، عمي راح اعطيك ال 100,000. وروح.